أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صلى الله على حبيبه. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا. ما شاء الله، الله يفتح عليك. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الله. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا. ما شاء الله عليك. ساء ما يحكمون. يا سلام، أحسنت يا والدي، ما شاء الله. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. ما شاء الله، جميل. وهو السميع العليم. جميل جدا، ما شاء الله. زادكم الله علما وعملا وفهما. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. إن الله لغني عن العالمين.
الله أكبر. طيبين، جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيكم ويفتح عليك. زيدك يا ولد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم. محمود ما شاء الله، صحيح مشكور. ادعو الله ما شاء الله. لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ما شاء الله. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا ما شاء الله. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما الله فقنا الله. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ما شاء الله مميز. ممتاز. سيدك. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله. هزنتم وزينتم ما شاء الله. زينتم. فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. يا سلام. سبيل الله. أبدعني يا ولد ما شاء الله عليك. اقرأ. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا
بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. طيبين. الله الله ما شاء الله. عليك. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم. ما شاء الله جميل. معقول ثاني إن شاء الله. وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. الله سلام. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. سبحانك يا رب. وليسألن